بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. الله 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 يا مولانا، بس عليك ويزيدك النعيم. رب اغفر لي رب اغفر لي ولوالدي. الله عليك. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. الله عليك. ولا تزد الظالمين إلا